قلت ان انا هاجي ملقكش هنا. امشي. لا يا حسن ما تمشيش. طب لو هتتكلمي في حاجه تضايق يبقى بلاش. انا تعبانه يا حسن، حاسه ان انا هتجنن. الدنيا عماله تضيق حواليا، كل يوم بتضيق اكتر لحد ما هتخنقني. اللي عامله في نفسك كده. انا ست وحشه يا حسن، اتكلم قول اي حاجه. هتكلم اقول لك ايه؟ ما اتكلمت. النتيجه ايه في الاخر؟ ولا حاجه. عشان انت تكون معايا جنبي حسن. ايه الكل شايفنا؟ انا الشيطان اللي راكب فوق دماغ الكل؟ محدش شايف نفسه؟ تاني هتقولي نفس الكلام ونفس الطريقة اللي تخلي اي حد يبعد عنك. أنا هسكت ومش هفتح بقي حسن. بس قولي كان ممكن أعمل إيه؟ هو أنت فاكر إن أنا ما كنتش نفسي أعمل بيت؟ ويبقى عندي عيال يشيلوني لما أكبر؟ هو أنت فاكر إن أنا ما كانش نفسي أعيش حياة زي بقية الناس مع راجل بحبه؟ أنت بتقولي حب؟ آه حب يا حسن. جايز أكون كنت بحب الدنيا، جايز أكون كنت نفسي أعيش حياة مستريحة، وده مش عيب. بس برضو كان نفسي أحلم بحد يقرب من ريتيل، يقبلها زي ما هي، مش كل ما يشوفها يقول لها كلام يسمي البدن. هو الكلام اللطيف ده آخره إيه؟ ولا حاجة يا حسن. لو عايز تنزل انزل. وانا مش حصل رتال وقلت لك اني بحبك واتجوزتك وحرقت امي عشانك؟ انت ما حبيتنيش يا حسن، انا اللي جبتك ناحيتي، انا اللي خليتك تلف حوالين نفسك عشان تتجوز رتال. انا مش هكدب على نفسي تاني ولا هكدب عليك، وانت عارف كل حاجه من غير ما اقولك. بس أنا عايزة أفضي كل اللي في قلبي عشان أبقى مستريحة وأبقى واضحة وصريحة قدامك. أنا كنت عايزة الجسر أكسر بيه جبرية، وأنت كنت عايز تتجوز رتال الحلوة اللي عايشة طول عمرها في مصر واللي هتعرف تعيش معاها حياتك اللي كنت راسمها لنفسك يا حسن. أنا اللي حركني ناحيتك اللي حصل بينك وبيننا، وانت اللي حركك ناحيتي مش قلبك، عقلك واندفاعك. كل واحد فينا راح للتاني مش عشان بيحبه يا حسن. بس انت نسيتي حاجة مهمة قوي طلعت من بالك، ان حسن كان مندفع، كان حلمه انه يتجوز واحدة يعيش معاه حياته زي ما بيقولوا الطريقة اللي هو عايزها. بس
كمان كان بيعرف يحب، كان قلبه بيتحكم فيه، كان طيب في لحظة تملكيه تخليه يهد الدنيا عشانك. أنا من أول يوم أنا كنت معاكي واضح وصريح، كنت كتاب مفتوح لما جربت منك، ما كانش في بالي لا مشاكل ولا عداوة اللي كانت بين أبويا وعمي أو أمي وأمك. كل اللي كان في دماغي إن أنا عايز رتالة أتبسط معاها، حتى لو هنسيب الدنيا ونبعد عن الهم اللي هنا. فاكرة ولا ناسي؟ قلت لك أنا عايز ألف الدنيا، قلت لك أنا نفسي أعيش مليون حياة، قلت لك إيه يمنع إن إحنا نسيب الدنيا ورانا نطير نتمتع نعمل قصة حب محدش عاشها غير أنا وإنتي. كان غصب عني يا حسن، كل حاجة غصب عنك. لا، كل حاجة كانت بمزاجك يا ريتال، إنتي خدتي حتة مني وحرمتيني منها، قلبك ما وجعكيش. اوعي تكدبي، انا لو حسبتك اللي انت عملتيه يبقى لازم ادفنك دلوقت. قلبي مات من الحزن على ولدي، وانا نفسي اعرف هو عايش ولا ميت، بردان ولا دفيان، بياكل ولا جعان. قلبت البلد كلها، عندي استعداد اهد الدنيا عشان اعرف هو فين. وانت شايفاني ساكته وهاديه ولا كان في حاجه، حسن مش ضعيف يا ريتال، حسن بس قلبه بيتحكم فيه، قلب اللي خلاني اروح لامي واقعد تحت رجليها، وخلاني اروح لمروان واقول له انت رئيس السفينه وانا معاك مطرح ما ترسى هقول لك امين. قلبي اللي خلاني لحد دلوك بقول خلاص شاب حكيم رجع يبقى سامح، سامح على ايه ولا ايه؟ على كل حاجة. أنا معاكي بس يا ريتال، عشان ولد اللي راح، وعشان عمي اللي ظلمناه. أيوه، أنا بعترف إن إحنا ظلمناه. ظلمنا ليه كان كبير قوي وقاسي قوي، وجع قلبه صدمنا ليه وجعه من طوله خلى رجليه مش قادره تشيله. كان شايلنا ومستني ان احنا نجري عليه ونقول له احنا عيلتك، احنا الدم اللي بيجري في عروقك، حتى لو كنت خسرت كل مالك احنا مالك، احنا السور اللي بتتسند عليه. كان مستني نقول له احنا اليد اللي تتمد وتقطع اليد اللي تقرب منك، بس اللي يجي كل ده وهم. اللي يجي اخوه وولاده اول حاجة عملوها انهم بعيدوا عنه. أقولك إحنا كلنا قتلنا عم عبد الله، كلنا يا ريتال، كلنا طلعنا قلبه
دوسنا عليه بالجزم، ما سيبناش في حتة سليمة.